لحظة، انا اغني راب، ليش دا اغني هوا؟ تعال اعطيني لحن. Yeah. Come on lady. بالاسبوع عندنا خباثه، مدمنين صرنا ندالة، ولو ما فزعت الشباب عظامي تذب الزباله. يوميات واحد عراقي بالبلاوي يوتيوب، كل الفرفشه تلقاها، مو بس الضحك مطلوب. يوميات واحد عراقي، اخبط like subscribe، DDR test، اخبط like subscribe. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ احوالكم؟ اموركم؟ حياتكم؟ دنيتكم؟ اهلا بكم بالحلقة الثالثة من ابو البلاوي. طبعا شفت الحلقة الاولى والحلقة الثانية، اليوم الحلقة راح تختلف عن باقي الحلقات، اليوم راح اغث العالم مغثة مو طبيعية. تعالوا خلينا نروح نشوفهم ونرجع لكم. ابو البلاوي شباب، ولقينا واحد هنا قاعد قاعدة زبالة. السلام عليكم. عليكم السلام. حبيب قلبي، شنو هاي قعدتك الزبالة؟ عفوا عفوا عفوا. شنو هاي قعدتك الزبالة؟ ايش تقصد؟ ما اعرف قعدتك شو، ما ادري شلون زبالة. شنو حتى تقول؟ قاعد هنا تكبل انت، ما دافتهم شنو قعدتك تقول الزبالة؟ زبالة؟ تعال قرب قرب. عرفت. دابا انت شنو تصور؟ حبيبي قعدتك زبالة، شنو شنو تصور؟ قاعد انا هنا زبالة؟ كيفي حبيبي، انا شنو هنا اصور. كيفك؟ انا هنا اصور حبيبي. سد الكاميرا. السلام عليكم. وعليكم السلام حبيبي. يعني هسه من اضربك شلاقك واحد يقول لي ليش؟ تضربني شلاق؟ اي حبيبي، يعني شنو هالقعده مالتك انت هيك قاعد؟ انت ايش عليك انت؟ قناة تلفزيونية جاية منك لهنا هيك قاعد قاعد. على راسي قناة تلفزيون، شو قد دخل نفسك انت؟ حبيبي لا اقطع التصوير حبيبي، هذا مش كل تصوير، اقطع التصوير، شنو قاعد هالقعده؟ هسه من اضربك شلاقك واحد يقول لي ليش؟ شلاق. اضربك انت. هذا الزم الكاميرا يقطع راسك، ما حد يقول ليش؟ بعد الكاميرا تعال. تعال وخيدك وخيدك. السلام عليكم. عليكم السلام. قاعد تطق للورده صوره؟ اي. يعني انت هسه امك هم فرحت بيك من جابتك؟ يعني انت هسه امك هم فرحت بيك من جابتك؟ اي فرحت. شلون فرحت يعني؟ ما دافتهم. بكيفي. قاعد هاي القعدة مال مقادي هاي حبيبي، انت قاعد مقدي انت كيفي هسه. حبيبي. انت مقدي حبيبي، لا تصور عمي، لا تصور، اقطع خليه يروح، لا تصور عمي. شنو مقدي حبيبي؟ انت مقدي قاعد هاي القعدة انت ما مالتك، تذكر. امك هم فرحت بيك من جابتك؟ اي فرحت. حبيبي ده روح ابا صور صور. يابا السلام عليكم. شلونك حبيبي؟ هلا حبيبي. شلونك اخوي؟ السلام حبيبي. حضرتك متزوج؟ لا مو متزوج. من ليش لابس قاط؟ تشوفوني يعني انا متزوج يعني بالزوره مثلا؟ عجبني انا البس قاط. لا وشنو شعرك هذا؟ ايش بيه شعرك؟ وهذا الاخ وجهه شنو وجهك حجي؟ بيه لا والله ابو حذا ايش بيكم انتم بابا؟ ليش قاعد تتدخل يعني؟ شنو انت هذا قاطك هذا مال شنو هذا؟ إيه، ليش تتدخل بشيء ما يخصك انت؟ حبيبي تجي وخر حبيبي، وخر حبيبي، وخر حبيبي، وخر ايدك، هاي تليفونك هذا، وخر حبيبي، وخر بابا، وخر بابا، لا اضربك، وخر بابا. السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك خوي؟ هلا بيك. حبيبي ممكن طلب؟ اطلب. ممكن اتفل عليك؟ هاي اخلاقك؟ اوه شباب عندنا هنا. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ انا طبعا شفتك من بعيد عبالي حلو، بس قربت عليك طلعت تلعب النفس. شنو هالشقه؟ لعبان نفس وجهك. والله العظيم انا من بعيد شفتك فد شيء مو طبيعي، إيه؟ بس ما تقربت عليك طلعت خايس صراحة. اي هاي الطبيعة هيجي. طيب طبيعتك خايس يعني؟ إيه؟ لا مو خايس. لا تتجاوز. بعد شنو؟ انا ما اتجاوز حبيبي، شنو رافع ايدك؟ تسلم انت شفت بتاع الحرية، وخر حبيبي، وخر وخر بابا، وخر فيك. السلام عليكم. شلونك حبيبي؟ اهلا وسهلا. احنا قناة سبيس تون للافلام. اهلا وسهلا بك. شباب ويانا شباب لطيفين حبابين كيوتين. السلام عليكم. هلا ومرحبا. شلونك اخويا؟ احنا قناة روتانا سينما، مش حتقدر تغمض عينيك. شباب وعندنا هنا شباب مبين عليه زاحف ومقضي حياته كلها زحف ووحيد. يابا السلام عليكم. وعليكم السلام. يا خرا شنو هذا؟ شنو هذا وجهك؟ ليش ما غلب 2000 هاي؟ انت شايف؟ طلع وجهه ما حلو. عوف عوف ما نريد نصور. يابا السلام عليكم. شنو وقفتكم الخرا؟ شنو وقفتكم الخرا حبيبي؟ شنو شنو وقفتكم الخرا؟ فيك حبيبي شنو وقفتكم الخرا؟ اوف شوقة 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 والله شوقة. شباب ويانا اخ عزيز قاعد. السلام عليكم. شلونك صحتك حبيبي؟ شلون صحتك؟ الله يخليك. اتعرف باسمك؟ باسم حيدر. ايه اعتف عليك ما اريد اصور. شباب خلينا نشوف الشاب هنا، نريد نسأله فد سؤال. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ حبيبي الغالي. شنو يا اخي بيك ريحة بول؟ بيك ريحة. علاوي ابو البلاوي. معاذ. مو كافي؟ مو كافي. ادب سيز. ادب سيز. ادب سيز. ادب سيز.